واحد كان كيموت عليا والبارح صونالي قال لي ما تبقايش تعيطي لي وتصوني لي، بغيت نقمعو نهار يصوني لي اش ندير؟ اي على حرقته، اي اي اي. قالت لك واحد كان كيموت عليا ايوا عيطتي لي سروالك. كان كيموت عليها البارح عيط هاي هاي، وتيرا من الحب ما قاتل، وكان كيموت عليه. راه انت اللي كتموتي عليه، هو ما مات ما والو، وكان كيموت على داكشي اللي كيدير معاك. صافي اختي، لقى المعقول. اش باغا ترجعي ليه؟ انت حكيها ودا حكيها ودوري في حالاتك وسيري كملي الحياة ديالك. واش حنا واقفين على انك تردي لي ولا يرد لك اختي؟ كتخربقي وكترقعي وطياق الوقت هو هذاك. جمعي سروالك المرة الجاية ان شاء الله، ولي تعلمي تجمعي سروالك، هذا هو الاهم، هذا هو علاش داير الفيلم. الشمته والحرقه اللي فيك دابا انت ماشي من l'appel ديالو، كون ما كنتيش خاسرة معاه فهمتيني، والله واخا يقول لك امي ما بغاتكش راك خاسرة معاه. انا عارف ديك الحرقة منين جاية، هي اللي زعماتو هو يعيط لك. اعطيني تعليق.